عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نقدم لكم ال super VIP تاع شهر نوفمبر، ال Royal Navy spécial voyage. Donc c'est une trousse de beauté spécial voyage كيما تشوفوا هوني. Alors باش نعمل unboxing اليوم مع بعضنا، خاطر هذا produit ياسر spécial، اول مرة في Oriflame Tunisie. Donc كيما تشوفوا يجيكم في plastique، emballage plastique، voilà. Donc الداخل يجيكم bien sûr في ال trousse هذيا معناتها de beauté، في ال sachet anti-poussière نتاعها brandé بال logo Oriflame. Donc نحلو مع بعضنا et voilà. Donc كيما تشوفوا كل شيء يجيكم cacheté، donc que ce soit au niveau معناتها de la poignée، que ce soit هوني كيما تشوفوا au niveau du logo. Donc ال trousse de beauté هذه spéciale voyage Royal Navy، اسمها على اسمها. علاش Royal Navy؟ لخاطر كيما تعرفوا les couleurs معناتها de la marine، c'est toujours bleu nuit avec toujours cette touche de doré. Donc نحلو مع بعضنا نشوفوا شنو فما من داخل. كيما تشوفوا معناتها هو جاكم في ال sachet plastique، حاطين هذايا بذمه باش ما يجيكمش معناتها معمول ولا معناتها مش ماخذ ال forme نتاعو. يجيكم bien sûr avec cette housse هذيا معناتها فيها الهواء، اللي هي باش تخلي ال trousse de voyage ديما تاخذ ال forme نتاعها اما غير ما تجيها معناتها تتغفس ولا تتهلك. باهي، كيما تشوفوا هذه معناتها ال trousse de beauté spéciale voyage، ال matériau نتاعها ياسر sympathique. Donc c'est un espèce de cuir en fait، imitation cuir، avec l'intérieur كله satiné، متروز و satiné، وكله des compartiments باش معناتها تنجموا تحطوا tout معناتها ال gamme de maquillage نتاعكم، que ce soit des pinceaux ولا par exemple des mascaras. والداخل كيما تشوفوا هوني فما des compartiments وين تنجموا معناتها تحطوا معناتها sur les côtés. En général شنو نحطوا sur les côtés؟ الحاجات اللي معناتها باش نتوما surtout quand vous êtes en voyage ما يلصقوش في بعضهم ولا يضربوا في بعضهم، ce qui peut معناتها malheureusement نجم تتكسر une bouteille ولا حاجة ومعناتها تسيب كل شيء، ال liquide ولا ال produit يهلك كل شيء. Donc هذوما c'est vraiment des compartiments de sécurité. Bien sûr الداخلاني كله معناتها ال base هذه تنجموا تحطوا فيها des produits plus imposants، معناتها اكبر produit ات كيما des gels douche، des lotions pour le corps. Donc كيما تشوفوا هوني بالحق ال Royal Navy هذه، donc trousse de beauté spéciale voyage، c'est une très belle idée cadeau. كيما تشوفوا معناتها تنجم تكون bien sûr un cadeau idéal للعروسه، كيما نقولوا احنا ال trousseau معناتها تتحط في الجهاز. Bien sûr تنجموا نتوما تحطوا شنو من ال sélection de produits Oriflame كيما هي، معناتها c'est vraiment un cadeau idéal. تنجم تكون زيادة مثلا ليكم نتوما وقت تبدا عندكم un lancement de catalogue ولا هكا une démonstration produit. Donc محلاها وحده تنجم تكون هكا داخله une consultante عندها une session معناتها skin care session ولا pourquoi pas un lancement de catalogue، تحط فيه les nouveautés des produits و تحطها معناتها حتى en termes de présentation، au niveau tout ce qui est démonstration، تبدا فيها ال matériel نتاعها الكل. نجم زاده تكون pourquoi pas un outil اللي هو يخليكم تنجم معناتها تحطوا surtout pour par exemple tout ce qui est on va dire démonstration de produits، tout ce qui est surtout beauté، maquillage، etc. Donc بالحق ترفع برشا produit ات، تنجم تكون vraiment un outil de travail pour la consultante، un cadeau par exemple spécial عروسة ou معناتها très pratique pour le voyage. Donc avec la poignée، etc. etc. وبالحق معناتها c'est vraiment une trousse de beauté très résistante، معناتها تحطها حتى في الفليجة تاخذ بلاصتها من غير ما تغفص les produits اللي تلقاهم الكل معناتها موجودين و surtout محطوطين في les zones de protection من داخل، tout autour معناتها de la beauty case هذه الكل. باش تاخذوا فكرة donc على les dimensions نتاع ال trousse de voyage Royal Navy، donc au niveau de la hauteur c'est 17 cm. كيما تشوفوا معناتها c'est assez imposant، ماهيش لا هي صغيرة لا هي كبيره، وترفع برشا حاجات. Que ce soit au niveau donc de la largeur، donc 25 سنتي، معناتها بالحق كبيرة كبيره. Donc ce n'est pas une trousse de beauté معناتها très simple، كل basique تلقاها صغيرة هذيك بالكل، ترفع au niveau profondeur et au niveau hauteur. Donc هذا هو الحاجة باهيه في ال Royal Navy، donc trousse de beauté spéciale voyage. وكيما تشوفوا هوني عندكم اكثر من 40 produits باش يوليو هوني. كيما تشوفوا هوني donc ما شاء الله بالحق au niveau profondeur تنجموا تحطوا des produits اللي هما كيما تشوفوا هوني donc des gels douche. Bon، ماذا بكم ترقدوهم خاطر كيما تشوفوا ال hauteur ما تكفيش باش تسكروها، donc انا اقترحت باش نحطوا هكا couché. Bien sûr باش قبل ما تحطوها هوني معناتها ماذا بكم vous vérifiez que tout est fermé باش ما تبزعش وتحل معناتها تتحل في وسط ال trousse de voyage. عندكم هوني les compartiments تلقاوهم على جناب، donc انا حاطيت tout ce qui est crème، tout ce qui est fond de teint et tout ce qui est rouge à lèvres. واكيد الدخلاني نجم يكون معناتها كيما نقولوا معناتها تحطوا فيه tout ce qui est soin de visage، nettoyant، et cetera et cetera. Donc ماذا بيكم ديما تحطوا ال produits الكبار معناتها كيما هكا وصغار تكاليوهم معناتها باش ما يقعدوش يتحركوا في وسط ال traveler معناتها ال beauty case. Voilà، كيما تشوفوا هكا. Donc voilà، donc كيما تشوفوا نجمو تحطوا plusieurs parfums، des crèmes، des nettoyants et tout ce qui est معناتها maquillage pour les yeux avec les mascaras، les crayons، les rouges à lèvres، les vernis. Donc كيفاش نجمو تاخذوا هذه donc ال trousse beauté spéciale voyage Royal Navy؟ Donc كان في شهر نوفمبر لازمكم تعملوا 175 نقطة باش تاخذوها à 49 دينار 900، 49.900، ولا كان عملتو 200 نقطة تاخذوها ب29.900. Donc الحاجة باهية مع ال produit هذا اللي هو تاخذوه في نفس الشهر في نوفمبر. Une fois تعملوا les points نتاعكم، les BP نتاعكم، تاخذوه في نوفمبر. وال surprise الثانية في شهر نوفمبر اللي هي ما عندكمش كان ال trousse de beauté هذه، عندكم برشا حاجات. وانت انس شنو اخترت؟ ميرسي اميره. بالنسبة لي انا نتصور الناس الكل باش تعرف شنو ال lot de produits اللي انا اخترته. الحقيقة في ال super VIP هذا les cadeaux كلهم محلاهم، sauf que انا c'est très important pour moi، كيما Oriflame علمتنا، هي العناية بالبشره نتاعي. الحاجة الاخرى اللي خلتني باش نختار ال lot هذايا باش نشوفوه مع بعضنا هو انها اول مرة تصير في Oriflame نحطوا في ال programme VIP des produits de soins de la peau، surtout les produits NovAge. Donc فرصة لا تعاد، نخليكم تمشيوا معايا ل salle de bain نتاعي باش نكتشفوا مع بعضنا ال gamme تاع ال produits اللي اخترتها انس. خلينا نشوفوا مع بعضنا شنو هما les coups de cœur نتاعي. Alors c'est deux produits، ال produit الاولاني اللي هو le nettoyant intelligent NovAge والثاني هو ال masque de nuit NovAge. نحكيو على ال nettoyant intelligent NovAge. علاش سميناه nettoyant intelligent؟ خاطر vraiment il est très intelligent. En général احنا استانسنا ديما كي نغسلوا الوجه نتاعنا ونحسوه نظيف بالكدا لازم ديما يعمل لك الرغوه وك الكشكوشه هذيك، donc صابون، gel nettoyant، donc اي حاجة ترغي، وكي ترغي même le shampoing نحسوا انه ولات البشرة نتاعنا ولا شعرنا نظيف. المرة هذه بال nettoyant intelligent NovAge، le produit هذايا il ne mousse pas، ما يعملش mousse. Donc كيفاش يخدم؟ ال formule نتاعو c'est une formule très intelligente، formule جديدة ياسر متقدمه، تكنولوجي متقدمة في ال nettoyant هذايا، انه ينظف من غير ما يرغي. Donc فما مادة نحيناها من ال produit هذايا وعوضناها ب formule اخرى، donc اللي تخلي البشرة نتاعنا نظيفة 100%. تحسوا كيف تنظفوا وجهكم بال nettoyant intelligent انه ال texture نتاعو من الاول كاينها مزيته شويه، ومن بعد تولي كيما ال milky، كيما الحليب. بعد كي تغسل وجهك تحس une souplesse incroyable. بالحق نحسوا رواحنا كاينه ننظفوا في البشرة نتاعنا، mais en même temps قاعدين نعملوا لها في hydratation، donc نعتنيو بالبشره نتاعنا. راهو كي نوصلوا à un certain âge لازمنا نوليو نختاروا un très très bon nettoyant اللي نغسلوا به البشرة نتاعنا. راهو نوصلوا للعمر انه ما عادش يساعدنا، البشرة نتاعنا ما عادش يساعدها انها تستعمل des produits moussants. اي حاجة تعمل رغوه راهي en général تشيح شوية البشرة نتاعنا. كي نكونوا صغار c'est bon، البشرة نتاعنا تتحمل، surtout كون بعد نحطوا des hydratants، des produits hydratants وكل، donc ça va. كي نكبروا في العمر لا، راهو البشرة نتاعنا عمال نكبروا في العمر عمال تولي شيحه. العباد الكبار ينجموا ي témoigner، وحتى احنا في العمر. العمر من 30 للفوق، نجموا زاده نحسوا ان البشرة نتاعنا بدات بشوية بشوية تولي déshydratée. هذاك علاش هوني عملنا une formule اللي هي في ال gamme Novage. donc تعرفوا la gamme Novage هي c'est la gamme anti-âge. donc باش نستعمل des produits anti-âge لازمني نعطي des produits اللي هما يحميو البشره. هذاك علاش هوني فما حاجة اللي هي vraiment نعرفوها من قبل، الزيت. الزيت هو اكثر حاجة تنظف البشرة نتاعنا. هذاك علاش ال formule نتاعو هكا، راهو مش على خاطر فيها برشا زيت، اللي خاطر فيها زيت انه les peaux grasses ما ينجموش يستعملوها. non، قلت لكم c'est une formule intelligente، formule سحريه تتماشى مع كامل انواع البشرة وتنظف على الاخر البشرة نتاعنا. حاجة ثانية انك ما تستحقش باش تستعمل tonique. تعرفوا اللي قبل كان عندنا gel nettoyant ومن بعد tonique، هوني c'est intelligent. donc فيوستو un tonique. tonique شنو كان يعمل؟ هو كان يحضر البشرة باش تستقبل اللي باش نحطوه الكل من بعد. donc هذاك علاش ال produit هذا يعجبني على الاخر، خاطر j'ai une peau déshydratée. والحقيقة كي نغسل وجهي وليت نحس ب confort، ما عادش نحس البشرة نتاعي ولات هكا تتجبد ولا تحرقني ولا نحسها شايحه اكثر. donc نولي نجري نجري باش نحط الكريم فيسع فيسع باش نتفرهد. توا لا، je prends mon temps، نغسل وجهي وانا vraiment عامله bon كيف. تعداو نشوفوا le produit الثاني، ال masque de nuit. alors توا ولات ال tendance انه ما عادش نستعملوا برشا les masques في النهار. bien sûr masque الاخضر والاحمر والالوان الكل كي وتقعد تستنى فيهم ومن بعد تقعد تنحي فيهم وكل. علاش؟ على خاطر les masques هذوك en général هما ils traitent quelque chose، حاجة برك. و bien sûr كي نكبروا في العمر ونوليو نستحقوا حاجات اخرين. شنو هما الحاجات اللي نستحقوهم؟ حاجة باش تعاوننا على تجديد الخلايا البشرة نتاعنا بسرعة كبيره، حاجة اللي تخلينا نغذيو البشرة نتاعنا، وحاجه اللي تقوي لنا l'élastine وال collagène في البشرة نتاعنا. bien sûr هوني ندخلوا في ال anti-âge. هذاك علاش عندنا le masque de nuit Novage اللي هو من مجموعة Novage اللي هي المجموعة الكبيرة في Oriflame، ومجموعة مجموعة anti-âge bien sûr. donc ال masque هذايا نحطوه في الليل. donc باش نقول لكم كيفاش تستعملوه، bien sûr نحطوه في الصباح، نقوموا juste نغسلوا وجهنا ونعملوا الروتين نتاعنا. donc هوني العباد اللي تستعمل روتين كامله، donc تستعمل الروتين نتاعها كالعاده، تغسل وجهها bien sûr، تعمل contour des yeux، ال sérum، وهوني في عوض تحط la crème de nuit تولي تعوض بال masque de nuit. وهذا عندنا expérience، bien sûr انا ما نحطش ال crème de nuit ونزيد نحط فوقها ال masque. donc نحط ديما نعوض مرة في الجمعة ولا مرتين في الجمعة انا وحاله البشرة نتاعي، خاطر ce masque il est vraiment magique. راهو يا جماعة ريت كي تبدا وجهك تاعب تاعب على الاخر، ترقد تقوم الصباح vraiment وجهك encore تاعب اكثر، عرفت منفوخ وظاهر عليك التعب، eh ben تستعمل الماسك هذا تقوم الصباح البشرة نتاعك souple ضاويه متفرهده. d'ailleurs en fait ال masque هذايا نقولوا ديما il remplace 8 سوايع نوم، نومه profonde، معناها مش كني نومه متقلق، eh ben il remplace كانك عملت 8 سوايع نومه مرتاحة على الاخر. donc شنو نلقاو فيه الماسك هذايا؟ نلقاو فيه ثلاثة حاجات. نلقاو فيه huile de Inca Inchi اللي هي تعاون برشا على تجديد خلايا البشره، riche en اوميغا 3 اوميغا 6، كيف كيف فيها des vitamines. هذا يتعاون على تجديد خلايا البشرة في الليل bien sûr وقت احنا نبداو راقدين. ونلقاو فيها ال beurre de cupuaçu. donc هذه beurre كيف كيف نلقاوها في les forêts amazoniennes. donc كيف كيف كيما l'huile de Inca Inchi اللي هي تعاون برشا برشا على l'hydratation de la peau، تعاون باش تشد الماء في البشرة نتاعنا. donc البشرة نتاعنا تولي اكثر مرويه بالماء واكثر متغذيه. donc الحاجة الثالثة اللي باش نلقاوها اللي هي l'acide hyaluronique. تعرفوا ان l'acide hyaluronique نستعملوه برشا توا في les produits anti-âge. l'acide hyaluronique موجود déjà في البشرة نتاعنا بصفة طبيعيه. donc هوني نحطوه في les crèmes. علاش؟ باش نزيدو هو l'acide hyaluronique à la base خزان يكبتي الماء، يشد الماء اللي للتغذيه البشرة نتاعنا. معناها احنا عندنا خزانات في البشرة نتاعنا اللي هما ياخذوا زاده الحصة نتاعهم من الماء باش يغذيو البشرة نتاعنا وتكون البشرة نتاعنا مرويه. donc هوني زدنا في الماسك هذايا l'acide hyaluronique باش البشرة نتاعنا تكون مرويه اكثر وتولي plus hydratée. et en même temps une fois نزيدو نعملو hydratation de la peau، العباد الكل تعرف الشيء هذايا، قد ما تيدراتي البشرة نتاعك قد ما البشرة نتاعك تولي repulpée، donc اقل les rides، la peau terne ما عادش ننساوها، ديما بشره ضاويه، ديما un éclat في البشرة نتاعكم. donc هذاك علاش ننصحكم انكم تجربوا زاد كيفي انا ال produit هذايا. وباش تطيحوا vraiment amoureux بيه لل les vertus نتاعو، معناها لل résultat اللي باش تلقاوها من بعد، للفوائد اللي باش تلقاوهم في وسط الماسك هذايا. mais حاجة اخرى زاده و elle est très très bien، كي نحط الماسك هذايا في الليل ريحته بنينه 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 على الاخر. donc حتى ريحته عرفتك اللي confortable، ال texture نتاعو confortable. donc بالحق تنجموا تعملوا نومه عميقة لمدة 8 سوايع وتقوموا صباح بوجهكم متفرهد. donc هوني لازمني نسالكم السؤال وتقولوا لي من بعد في les commentaires نتاعكم، est-ce que انس عندها الحق باش تختار les deux coups de cœur هذوما ولا لا؟ وانا je suis sûre et certaine اللي نتوما زاده باش يعجبكم بركم، جربوهم وتفكروني. وتوا قبل ما نتعداو لسندا ونشوفوا معاها شنو هما les produits اللي اختارتهم، خليني نفكركم انكم كي تعملوا 175 نقطه، donc تاخذوا ال lot هذايا ب 49 دينار و900. Par contre كي تعملوا 225 نقطة تاخذوا ال produit هذا ب 29 دينار و900 هكا هاو. ما تنساوش راك تعديه في نوفمبر، تاخذوا في نفس الشهر، donc في شهر نوفمبر. أنس، أنا حبيت NovAge. Mais comme ce mois de novembre, j'ai le luxe de choisir ما بين trois choix de luxe، أنا اخترت حاجة spéciale. تحبوا تعرفوا شنيا؟ تبعوني نوريكم ال choix نتاعي في super VIP de novembre. زعما شنو؟ ترى donc هذايا le sac Aquarian، شوفوه معايا. Donc شوفوا les détails نتاعو. Donc c'est le sac Aquarian تبع ال collection اللي ريتو منها ال pochette وال sac في اكتوبر. Donc للعباد الجدد اللي ما خلطوش عليهم، vous avez l'occasion باش تاخذوا le dernier article واشب article من ال collection. Donc le détail نتاعو، c'est les découpes au laser، c'est des découpes fines. Donc détail، les accessoires en métal doré، le petit rappel de rose et surtout اشب حاجه، donc شوفوها معايا، c'est الكبر نتاع ال sac et la pochette. Donc فيه une pochette من الداخل تتسكر وترفع على الاخر. Donc c'est un sac يصلح لل shopping tous les jours، تنجم تحط فيه حتى l'ordinateur نتاعك صغير، يحط لك دبش اللي تستحقهم الكل. Et c'est un sac tendance، une très très belle couleur. Donc brandé Oriflame بال doré، brandé من الداخل زاده. الباهية ال pochette، elle est détachable. Novembre شهر لوكس فيه le programme premium de l'année، le super VIP avec le choix des produits. Novembre شهر spécial ياسر مع Oriflame، فيه le programme premium de l'année avec le super VIP avec trois choix de cadeaux exclusifs. Quel que soit الاختيار نتاعكم، مع أميرة la trousse de voyage، مع أنس le set NovAge، ولا معايا أنا le sac Aquarian، مطلوب منك تعدي 175 نقطة وتاخذ un de ces choix 49 دينار و900، ou encore mieux تعدي 225 نقطة في نوفمبر وتتمتع في نفس الشهر بال cadeau نتاعك à 29 دينار 900. ما تفلتوش على رواحكم الفرصة هذيا، c'est un mois premium exclusif et luxe. وانت شنو تختار؟